مرحبا، اليوم عندنا معلومات عن شراب ديكساكيور. طبعا شراب ديكساكيور يتكون بشكل أساسي من مادة ستيرويد اللي هي ديكساميثازون. طبعا موجود أيضا على شكل أسماء ثانية مثل ديكسين أو أورازون. ديكسين، أورازون، ديكساكيور، نفس المادة ونفس العلاج يا شباب. بالنسبة لهذا العلاج يستخدم أيضا من الأطفال والكبار. الجرعة مالته راح تكون حسب الوزن. طبعا خليت لكم رابط أسفل الفيديو، هو التعليق بكل المعلومات عن هذا العلاج. هذا العلاج من السترويدات، فبالتالي راح يفيدنا بكلش هواي بالنسبة للأطفال في علاج مشاكل الربو والحساسية القصبات والحساسية الجلدية والطفح الجلدي والورم اللي يصير بسببه بالأدوية أو التحسس الدوائي. أيضا يستخدم في علاج مشاكل الغدة الكظرية وعلاج الأورام أو التهابات الدم. طبعا هو هذا العلاج يعني قد ما تتخيلون باستخدامات كلش هائلة. بس الاستخدام الشائع اللي موجود هسه يستخدمونه في علاج مشاكل القحة أو